بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مؤمن وتعاليت يا مهيمن واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فتاه تعاليت يا مرتاه أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مبدع تعاليت يا معيد واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جليل تعاليت يا جبيل واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حفي تعاليت يا ملي واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع واجرنا من النار يا مجير.
سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قاضي تعاليت يا رازي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاسم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا وفي تعاليت يا قوي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا واحد تعاليت يا أحد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سيد تعاليت يا صمد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا والي تعاليت يا عالي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا علي تعاليت يا أعلى أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ولي تعاليت يا مولى أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا زارع تعاليت يا بارع أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مقسط تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا معز تعاليت يا مذل أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حافظ تعاليت يا حفيظ أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عليم تعاليت يا حليم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا زوار تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عادل تعاليت يا فاصل أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رب تعاليت يا حق أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ماجد تعاليت يا واجد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجير.
سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فرد تعاليت يا بتر واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا وكيل تعاليت يا عدل واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مبين تعاليت يا متين واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا بر تعاليت يا ودود واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا نور تعاليت يا منفر واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا محصي تعاليت يا منشي واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر واجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ذا العز والجمال تباركت يا ذا الجبروت والجلال. سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.